ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض
ربنا إنك من تدخل النار فقد فاز وما للظالمين من أنصار ما شاء الله. قاري قاري कौन काट सकते शाकिर साहब को नोट दे देते हैं छोटी सी तिलावत हमारे सोरे की तिलावत हमारी खाने का तरतीब छोड़ रखी लापरवाही में मुब्तला है إنك لا تخلف الميعاد मेरा दिल बाग बाग आधा पे दिलाव हो गया तो 6 मिनट से ज़्यादा ना بسم الله الرحمن الرحيم وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا